واقدر امشي بيه في مسافه بعيده. ازاي اسيطر على حد وامشي بيه في نفس الوقت؟ واحد مسك ودخل اترمي هنا، رحت هنا واخد دي وماسك دي بالشكل ده، عامل له كسر هنا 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 ما يقدرش يتحرك. اوكي كم اقدر امشي بالشخص ده كده. ها هو هنا بتعملها ازاي؟ من جوه. فبعد ما انا هنا بصب واخد دي واتني ده هنا، ودي متامنه واخد دي بالشكل ده، يبقى انا كده مامن دي ومامن دي هنا. اقلع السلسله، اعمل اي حاجه انا عايزها. لو اتمطعت كده بص بيحصل الم. ها اوكي. ها 1 2 3 اهو. عايز تقلبه اتمطع بس، عايز ثبت رجله ثبت رجله، عايز امشيه في اي حته اقدر امشيه في اي حته واخده معايا، عايز اضرب، عايز كده اريح له ايده بس عشان مش عايزينه يزعل مننا. ها اوكي اخر مره 1 2 3 1 2 3 I can't do anything. What's up? Okay? Yeah. Okay.